سلام سلام حبوباتي، ومرحبا بكم من جديد في القناة. اليوم جبت لكم طريقة تفصيل وخياطة قندورة ال chauve-souris اللي راها دايرة حالة في مواقع التواصل الاجتماعي. انا حاولت نبسط لكم ونختصر لكم. طريقة التفصيل سهلة، وايضا طريقة الخياطة سهلة بزاف. يا اخي يوتيوب راه معمر بطريقة الخياطة، ادخلوا وشوفوا طريقة الخياطة. لهنا حبيت نختصر لكم. عندنا هنايا متر ونص من قماش ال viscose، ما تنسوش تغسلوه باش ما ينقص لكمش. طويناه على 4 ودينا كامل عرض القماش باش نخدمو les manches لاصقين فيه. هذه قندوره chauve-souris بزاف مليحة، خفوفي للصيف، للعيد، للصيف، لاي حاجة. انا هنا الزبونه بغاتها simple بزاف، donc حاولنا نديرو لها حاجة على حسابها. donc انا راني مفصلت لكم وموضحت لكم بالقياسات وبالكتيبه في كل خطوة. انتم تبعوا الخطوات وان شاء الله ينفعكم هذا الشورت. شوفوا اللي باغية تعتمدوا كمشروع مربح ولا غير مربح، مربح بأتم معنى الكلمة. تقدري تخدمي plusieurs modèles، تجيبي des rouleaux ولا تجيبي بالكيلو ولا بالمترا، ولا المهم كيما تحبي على حساب يديك واش يخرجوا، وتاني شحال تطلعي في النهار، يعني خاصة الماكثات في البيت. نوضوا نفضوا الغبرة على رواحكم واسترزقوا، طلعوا علامكم بيديكم بهذه المشاريع الصغيرة ولا الكبيرة. واذا عجبكم ما تنسوش ديروا لنا abonner، j'aime، commentaire و partagez، هكذا باش تعم الفائدة على الجميع.